صباح الخير، صباح النور. اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ تنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. حبوباتي، اليوم يلاه معايا غادي نتبحروا. حنا توصل شهر 9 عاد بدينا تنمشيو للبحر، لحقاش كان شهر 8 كان الزحامات، وانا ما عنديش مع البحر عامر والزحامات. كان مسيو عاد خدا congé، خدا واحد ال congé فرقو هو هاد العام، ما خداوش مجموع. المهم عاد بدينا غادي مشينا البارح للبحر، واليوم عاود غادي لسيدي عابد. خليكم معنا حتى تشوفونا شنو غادي فين غنمشيو. بعدا عاد نمشيو للبحر، خصنا شي حاجة ناخذوها، بنتي سبقاني. المهم حنا مشينا دابا ناخذ شي حاجة من بين باش نديوها معانا. تخلعنا، صعب لينا هاد المش ميت وعي ناعس، كنقول تنهضروا معاه وتنعفطوا حداه وما بغاش ينوض من الباب، هو في الباب ديال بيم، حتى خطوينا من فوقو باش دزنا. المهم حنا دخلنا البيم، خدينا داكشي اللي خاصنا. كتعرفوا تماك سيدي عابد دابا ملي ما كيبقاش الصيف الدنيا كتخوى، واحسن حاجة الواحد يدي معاه شي حاجة. المهم مشينا جلسنا في واحد القهوة في station في سيدي عابد على ما نشربوا قهوة عاد نمشيو. لقينا واحد المشيشه كتجي عندنا، تصاحبوا مع بناتي. دابا نحط لكم التصاور في الاخر كيفاش صورت مع بنياتي. بقيت تواصل عليها، هي جات كلات عندنا، خداو لها البنات فرماجه وعطاوها بسكوي، ومشات غادا كتوقف حدانا وتتمشي تخبى شوية وتتجي. قلت لبناتي هذه والده، هي باقا صغيرة مسكينه ووالده. تبعناها وحنا نلقاو واحد الكريطينه فيها هاد المشيشات والدها مسكينه. شوف كتشوفني كنصور، سبحان الله العظيم. شوف كيفاش كدير لوليداتها وتتمشي ترضعهم وتجي عندنا. حنا كان الصهد بزاف، مبغيناش نمشيو نهبطوا لبنات سيدي عابد، قلنا حتى نجلسوا في القهوة شوية نشربوا قهوة ونستراحوا. وحماقوا البنات مبقاوش باغيين يمشيو للبحر ولا لقاو ديك المشيشه، ولاو كيقولوا لي نبقاو غير معاها. هما الله ينفع الناس، الله يجازيهم بخير. واحد الوليدات تماك حتى هما بالحق كيكونوا غير الصيف، هذوك تيعيشوا برا، تيجيب الفرماج وتيعطي للبنات وتيقول لها عطيوها باش ما تولفكم. وعند دوك الوليدات ديالها يلا عندهم واقيلا شي اقل من اسبوع. شوف دابا مساكن كيفاش كيديروا، تيبقاو يقلبوا لها على البزيزلات ديالها تيوصلوا للحليب ديالها. سبحان الله العلي العظيم. دابا راه هكذا بقات هي ناعسه وهما تيقلبوا تيقلبوا، انا بقيت تنصورها ملي مشات عندهم ماشي وشافتني غنصور من موراها مسكينه، بقات وقفات صعب لها واش انا غناخذ لها ولادها ولا ناديهم ليها ولا. دابا راه واحد بزز، واحد جوج، راه واحد بعدا لقى راه تيرضع. هذا الفوتوكوبي ديالها سبحان الله العظيم. هو تا هو شد الحليبه، لقاه واحد اللي باقي تالف. سبحان الله العظيم. قبل ملي ما كتكونش ماماهم ما تجيش عندهم، يكونوا هما بثلاثة بهم، واحد معنق واحد، واحد فوق واحد، باقي ما لقاوش مساكن. ملي سالينا هذا راجل هذا مشي شكله، عطيناه كلا وحسكنا له القريعات. شوف احسن حاجة واحد الانسان surtout في هذا الصيف، ولا في surtout الصيف دابا كيكون الصهد، يدي معاه القريعات. انا دائما ال boîte والقراعي راه تنخليهم في الطوموبيل اللي كيخواو من الماء، ولا كنقطعهم في الدار وكنهبط معايا بوديزات الماء وتنبقى نخوي الماء على المشيشات في الطريق، طرقان في الزناقي. علاش عتقناهم بالماء اكثر من الماكلة. شو هذا مسكين راه هذا هو راجلها جالس حدانا شحال. المهم حنا هبطنا دابا هنا la plage ديال سيدي عابد، ما نقول لكمش واحد البحر ماشي ديال العومان. مشات عامو البنيات باباهم. صعيب شوية، صعيب البحر صعيب بزاف. حنا. حنا كنا كنقولوا شهر 9 باش نلقاو البحر خاوي باش يتبحروا على خاطرهم. الساعة دابا يومين كنلقاو البحر مرون شوية، صعيب فيه الجرة والمواج كبار، ماشي ديال العومان. البارح جا معنا ادم، اليوم كاع ما جا معنا. هاد الفيديو راه وقيلا نصو من البارح ونصو ديال اليوم. سيدي عابد حمقني، عجبني، عرفتي واحد الدوشات واحد الطواليطات ما شاء الله، غزال غزال غزال. شوف الطواليطات كيفاش دايرين بالعود، حمقني هاد style اللي في الطواليطات باش مصايبين وداكشي. شوف كيفاش دايرين داك البني ديال برا، دابا دايرينهم كلهم عود من الداخل. الفوق دايرين القرمود. انا غنصورو لكم من برا ان شاء الله. فنين فنين، وحتى السيد اللي مقابلهم غزاله غزاله غزاله، تدخل الخاطر. واحد المرة مشينا لواحد البحر في الحوزيه، لقينا فيه مراة، هي مراة جنيه ماشي مراة، سبحان الله العظيم، قبيحة قبيحة قبيحة. عرفتي جلست دوشت لبناتي تمايا، درزت مع شي 10 ناس قدامنا. المهم هنا غزال غزال سيدي عابد كيحمق، لا البحر ديالو ولا الطواليطات الدوشات كلشي زويون.